تلقى اصابه على راسه وكان دايخ بين الشوطين، معناتها ما كانش ممكن باش يكمل الماتش، معناتها كنا باش نرجعوه لكن كان دايخ وشفنا مستحسن باش نرجعوه. ممكن في الاخر خممنا شوية بعض اللاعبين اللي عطاو، خممنا معناتها في الماتشات الجاي، لكن بالنسبة لي نظمنا النتيجة قبل كل شيء وانا ان شاء الله كل ماهمش بعض على بعض، عندنا لاعبين اللي نجموا يكونوا موجودين، معناتها معناش كان 11 لاعب اساسي. عندنا فيها ماتش مع المغرب وكان ثم معناتها محبة كبيرة بين الجماهير المغربية، والحق في كان حق المغرب واللاعبين التوانسة. أكيد كل المباريات صعبة، مش كان المباراة الجاية، حتى المباراة الثالثة صعبة. أكيد باش نركزوا، باش نحاولوا معناتها نجهزوا أنفسنا، 3 ولا 4 jours نحضروا فيهم أنفسنا ضد خصم محترم، معناتها باش نحترموا الناس الكل، واحنا step by step، درجة بدرجة، معناتها ان شاء الله كل مرة نزيد نقدموا، كل مرة نزيد نكونوا خير ان شاء الله. اليوم الكمية الكبيرة نتاع الامطار اللي تهاطلت، معناتها ممكن من début l'après-midi، معناتها ممكن ماضي ساعتين او ثلاثة ممكن، معناتها برغم من هذا الارضية ما نقولش قلقتنا، بالعكس معناتها الارضية كانت ممتازة للعب، وهذا خلانا معناتها نلعبوا ال football اللي نحبوا عليه وسيطرنا على الكورة ولعبنا كرات، معناتها كان ثم العديد من الجمل التكتيكية معناتها ممتازة بالرغم معناتها المطر، لكن الأرضية كانت ممتازة والبنية التحتية ممتازة. C'est sûr qu'ils ont de très bons joueurs. Nous, on va essayer de garder notre concentration et d'avancer dans cette compétition sûrement. C'est sûr, on aura le temps de penser au Nigeria, on a 3 ou 4 jours. Maintenant, on va en profiter de cette victoire, on va fêter un peu ce soir et demain, on va avec le Nigeria. اللي جينا حاسين روحنا بين اهلنا وناسنا، معناتها اكيد الجماهير المغربية ولا الجزائرية معناتها ثم علاقة كبيرة ووطيده معناتها بين الجماهير وبين المنتخبات العربية هذه. اكيد الفوز مهم، النتيجة مهمه، معناتها ممكن احنا كان عندنا قبل بداية اللقاء معناتها ممكن نوعا ما من التخوف من البدايات، نظرا لكونه تونس في المرحلة الاخيرة معناتها دائما البدايات كانت متعثره، لكن الحمد لله معناتها بالعزيمه نتاع اللاعبين تمكنا باش نفوزوا في اول مباراة.